السلام عليكم. طبعا اليوم نحن كمان الاجتماع الأول تم مناقشة فيه قوة الحماية النفطية الجديدة المقترحة بحضور السيدة ستيفاني ويليامز ممثل الأمين العام للأمم المتحدة بالإنابة في ليبيا، وبحضور قادة الحرس المنشآت النفطية في الشرق وفي الغرب الليبي في مدينة البريقة تحديدا. تم اختيار هذه المدينة بعناية فائقة باعتبارها تمثل قلب الصناعة النفطية في ليبيا، باعتبارها تمثل أول إنتاج نفط في ليبيا، باعتبارها تمثل أول صناعة نفطية في ليبيا متكاملة بالتصنيع والتكرير، باعتبارها تمثل شراكة ناجحة مع الشركات الأمريكية في الستينات من القرن الماضي. فتم اختيار هذه المدينة بعناية فائقة، واعتقد أني حظت اليوم بشرف هذا الاجتماع الذي كان هدف الحقيقة، وكانت الروح الإيجابية سادت الفريقين، يعني المؤسسة الوطنية نفط وأيضا حرس المنشآت النفطية بجناحيه. والحقيقة كان يعني كل الزملاء كانوا يعني متقاربين جدا حتى في وجهات النظر، حتى لما تم عرض العرض المالي اللي قدمته المؤسسة النفط المختصين بالمؤسسة، كانوا زملائنا بالحرس المنشآت النفطية تقول مطلعين عليهم من قبل، يعني فنتحدثوا بنفس اللغة الحقيقة. تم الاتفاق أيضا مع البعثة الأممية على تشكيل خلية العمل حتجتمع في الأيام القادمة قريب جدا، ممكن خلال أسبوع أو قبل، حيكون فيها ممثلين عن جهاز حرس المنشآت النفطية بجناحيه الشرقي والغرب والمؤسسة النفط تحت رعاية البعثة الأممية. هذا الاجتماع الفني التقني يعني على مستوى الخبراء، وبعدها حيكون في اجتماع ثاني على نفس المستوى اليوم بإذن الله تعالى، وحيكون في تنسيق بين جهات كل في ليبيا، جهات المختصة في الدولة الليبية في الشرق وفي الغرب. واعتقد هذه يعني خطوة ناجحة جدا. الكلام هذا ما كناش نحكوا عليه قبل سنة، قد يكون كان من المحرمات أو قبل سنتين. اليوم نحن في اجتماع الحقيقة، وكانت الروح اللي ما استطيع أقوله هو الروح الإيجابية الممتازة اللي سادت الاجتماع. نشكر مرة ثانية الحقيقة البعثة الأممية وعلى رأسها السيدة ستيفاني ويليامز على تكبد عن السفر أيضا معنا. نعرف أنها كانت اجتماعات مضنية الأيام الماضية وجت اليوم يعني الصبح كنا مع بعضنا اليوم، فنقدم لها الشكر ونقدم الشكر أيضا للزملاء بالحرس المنشآت النفطية. شكرا. Thank you very much, Chairman Sanella. Thank you, Commander Mokhrabi and Commander Deeb. شكرا جزيلا السيد صنع الله رئيس المؤسسة الوطنية للنفط. شكرا للأفندي ناجي والأفندي علي رؤساء الحرس المنشآت النفطية. I want to take this opportunity to salute Chairman Sanella and all of the employees at the Libya's National Oil Corporation who are working tirelessly to preserve Libya's oil wealth, really the only sole source of revenue for Libyans, and to preserve the sovereignty and neutrality of the National Oil Corporation. تود أن تستغل هذه الفرصة لتقديم الشكر جزيل الشكر إلى السيد صنع الله وإلى كافة العاملين في المؤسسة الوطنية للنفط لعملهم الدؤوب للمحافظة على مصدر الدخل الوحيد لليبيا. My team and I, the UNSMIL team, are really honored to be here today in this historic meeting in this symbolic location here in Brega, the heart of the oil crescent and the location where oil was first refined in Libya. هي كرئيسة بعثة والفريق المرافق لها الشرف أن تكون في هذا الاجتماع التاريخي وفي هذه المنطقة التاريخية، وخصوصا أنه البريغا شركة النفط بالبريغا كانت أول شركة لتكرير النفط في ليبيا. Today, in this historic location, at this historic moment, we launched a process to unify the petroleum facilities guards. في هذه اللحظة التاريخية وفي هذا المكان التاريخي أطلقنا عملية توحيد حرس المنشآت النفطية. And to launch a new project, a petroleum protection force. وقد أطلقنا أيضا مشروع لتأمين مشروع نموذجي لتأمين وحراسة حقل نفطي، ثم من بعد ذلك مشروع تجريبي، ثم من بعد ذلك سيتم تعميمه. What happened here today is a direct fruit of the 5+5
5 Joint Military Commission talks that was enshrined in the October 23rd ceasefire and confirmed in the follow-up meetings in Ghadames and at the now headquarters of the Joint Military Commission in Sirte. ما نحن بصدد اليوم ينبثق عن ما قامت به اللجنة العسكرية المشتركة حينما توصلت إلى اتفاقية سلام في 23 من شهر أكتوبر في جنيف، والاجتماعات التي لحقتها في غدامس، وأيضا في مقرها الدائم في مدينة سرت. Today, we collectively decided to also launch a pilot project for the Model Petroleum Protection Force at Erdogan oil field, which is expected to come online in 2021, next year. اليوم وعلى ضوء انطلاق المشروع النموذجي لتأمين حقل نفطي من خلال قوة الحماية، والحقل هذا في منطقة أران، والمتوقع أن يبدأ في إنتاج النفط في 2021. The details of the pilot project and the other work of this now collective effort will be followed up at a technical level meeting that is going to take place in the presence of UNSMIL very soon. التفاصيل المشروع النموذجي وأيضا تفاصيل الأعمال الأخرى التي سنقوم بها سيتم مناقشتها واستكمالها في اجتماع على المستوى التقني سيعقد قريبا. The United Nations is honored, and indeed it is our responsibility to accompany Libyans in this really important period as they themselves are coming together to forge a new future for your country and to really, it's a project to restore Libya's sovereignty. الأمم المتحدة تدعم الشركات النفطية التي تساهم في إنتاج النفط، وأيضا وتدعم أيضا السيادة الليبية. And to work with you as you unify your institutions after years of division and chaos and terrible conflict, not to mention misery for the average Libyan. والعمل معكم من خلال توحيدكم بعد الانقسام الكبير وبعد الصراع والفوضى التي عامت ليبيا في المرحلة السابقة. And all of this is happening under the broad umbrella of the Berlin process, where we have 3 Libyan tracks that we now see very notable momentum. We have the economic track, whose work started back in January and has made very good progress, particularly on proposals for the management of Libya's oil wealth. كل هذا يتم تحت مظلة مؤتمر برلين، والذي انبثق عنه 3 مسارات: المسار الاقتصادي والمسار السياسي والمسار العسكري، وهذا يأتي تحت المسار الاقتصادي الذي انطلق ويتم العمل عليه. Also, in the economic track, we were able to launch the international audit of the 2 central banks. That audit has been underway since the 1st of August. We are also working with international partners and the Libyan Investment Authority to launch an audit of that sovereign institution. ومن خلال المسار الاقتصادي أيضا يتم تنفيذ تدقيق دولي بخصوص البنك المركزي، والذي انطلق في بداية شهر أغسطس الماضي. This gets to the importance of accountability and transparency in the management of Libya's wealth. لتحقيق الشفافية والمساءلة ضمن الإرادة الليبية. On the military track, we have the ceasefire agreement, which is now moving on the phase of implementation. It was a very good meeting in Sirte last week. The subcommittees met.
and they are starting work on, moving military elements out, and also the foreign elements, mercenaries out, as well as working with the joint police operations group to insert civilian forces, with the first project being the opening of the coastal road between Misrata and Benghazi. وعلى المسار العسكري أيضا العمل كما تحدثنا سابقا عن اتفاقية الوصول، تم التوصل إلى اتفاقية وقف إطلاق النار، والتطبيق على الأرض يسير. والآن بدأ العمل في سرت من خلال اجتماعات سرت، حيث تم الاتفاق على إخلاء المنطقة من المعدات الحربية الثقيلة، وأيضا تنظيفها من الألغام، وأيضا فتح الطريق الساحلي بين مصراتة وسرت. وهذا يتطلب أن يتم تنظيف هذا الطريق الساحلي من الألغام وإخلاؤه أيضا من المرتزقة ومن المعدات العسكرية. And then I flew here after last night, very late, finishing the first round of the Libyan Political Dialogue Forum in Tunis, where we also made great strides moving forward with agreement on the date for national elections, presidential and parliamentary elections in Libya next December 24th, 2021, with a constitutional basis. وقد قدمت اليوم إلى هذا المكان بعد ليلة طويلة ومتأخرة، استمرت متأخرة، انتهى خلالها منتدى الحوار الوطني الليبي، وبعد أن تم التوصل إلى تحديد موعد للانتخابات القادمة في 21/12/2021. 24 ديسمبر 20. It's a تاريخ مهم في ليبيا. يوم الاستقلال. So the election date was set in the context of an agreed roadmap that determines the interim period leading up to elections with a unified executive. تحديد موعد الانتخابات تبعه أيضا تحديد الاتفاق على خارطة الطريق لفترة تمهيدية يتم إجراء الانتخابات خلالها. وتوحيد المؤسسات الليبية التنفيذية. And we will, it was also agreed in terms of the eligibility criteria for candidates running for the presidency council and the premiership, the prime minister, as well as the prerogatives of the presidency council and the government. أيضا تم الاتفاق على أهلية من يترشح إلى المجلس الرئاسي، وأيضا إلى ليصبح رئيس وزراء، إلى منصب رئيس الوزراء. أهلية معينة تم إقرارها في المنتدى. أيضا تم أيضا تم الاتفاق على آلية الاختيار للمرشحين الذين سيتقدموا إلى هذا المنصب. No, on the صلاحيات, the prerogatives of the presidency council and the government, the new unified government. صلاحيات المجلس الرئاسي وصلاحيات الحكومة الجديدة التي سيتم إنشاؤها. The chairman made note of this, of the difference in what we see in Libya today versus just 1 year ago. Libyans are coming together. This is now a Libyan story. Libyans are making decisions, and we in the United Nations are accompanying you on this very important journey. The political dialogue will meet again very soon, and within the next week, عبر the internet over Zoom. الآن أصبحنا نتحدث عن حوار ليبي. القرارات تصدر عن الليبيين ومن خلال الليبيين، وسيستأنف هذا الحوار عن طريق الاجتماعات الافتراضية عبر النت. ومنذ سنة واحدة أنه تقدمنا خطوات ملحوظة، أنه
عظيمة, and this taqaddum is continuing. So before we take questions, the one thing I wanted to make note of was the need for the National Oil Corporation's Chapter 2 operational budget to be met this year. Now? You would discuss it now? No, I would like to say that this is important, that the Chapter 2 obligations are fulfilled for this year. Okay. هي الآن يعني تحث على أن يتم إقرار ميزانية الفقرة الثانية أو الفصل الثاني من الميزانية المؤسسة. So this is very important because the National Oil Corporation now, just weeks after force majeure was lifted on all the oil installations, is producing 1.18 million barrels a day. والآن خصوصا الآن لأن المؤسسة وبعد فقط أسابيع قليلة من رفع الحالة الطارئة أو القوى القاهرة وصلت إلى رقم من الإنتاج 1.1.2. And in order for this production to increase, you need investment in infrastructure, maintenance, and you need the fulfillment of the operation budget. لزيادة هذا الإنتاج أنت تحتاج إلى ميزانية وتحتاج إلى بنية تحتية. Yes, we can take some questions. حاتم حارب رئيس وكالة بلومبرج. أولا كمواطن ليبي شكرا على هذه الصورة، شكرا على هذا الأمل. السؤال مركب للسيدة ويليامز وسؤال للسيد مصطفى صنع الله. تحدثت عن انطلاق عملية توحيد جهاز حرس المنشآت النفطية، هل معنى ذلك توحيد إدارتين داخل حيز التنفيذ؟ أين سيكون مقر هذا الجهاز؟ ولمن ستكون تبعية هذا الجهاز واختيار رئيس الجهاز؟ السؤال الثاني توحيد هذا الجهاز كيف سيؤثر بالإيجاب على عمليات الإنتاج في المؤسسة الوطنية؟ شكرا لكم. شكرا. طبعا نحن نعرف أن تاريخيا الحراسة النفطية منذ بدء النفط في ليبيا في الستينات 1961 إلى الآن مر بمجموعة من المراحل. كان في الأول كان عدد بسيط جدا من رجال الشرطة كانوا هم اللي بيحملوا المنشآت النفطية تاريخي فقط وبعدين تم حمايته بواسطة جيش القوات المسلحة، وبعدين طبعا بعد الثورة استمرت ترتيبات جديدة تختلف عن السابق الحقيقة بالنسبة حتى تركيبة الجهاز بحد ذاته، زيادة العدد وغيرها. نحن في المقترح تاع المؤسسة اللي تم استعراضها اليوم وحيكون في اجتماعات لاحقة ممكن الأسبوع القادم على مستوى الخبراء اللي بين المؤسسة وبين الجهازين. الفكرة هو إنشاء قوة حماية جديدة. هذه قوة الحماية الجديدة تكون جزء من المؤسسة الوطنية للنفط، إدارية من المؤسسة الوطنية للنفط، وهي عبارة عن خليط عسكري مدني من ناس عسكريين بمواصفات محددة تناقشنا فيها اليوم، وأيضا قابلة لمزيد من التنقيح من قبل الفنيين مستوى الخبراء بالجهاز وبالمؤسسة الوطنية للنفط، ومجموعة من المدنيين ترتكز أساسا على استعمال التقنية. إذا التقنية الحديثة من طائرات بدون طيار ورادارات إنذار مبكر، وهي التجربة موجودة في بعض الدول الثانية تشهد عدم استقرار أمني. إذا المؤسسة لنفطها الهدفها هو تكون مرنة بالظروف اللي تمر بها حاليا، فبالظروف اللي هي خلتنا نحن نفكر في إنشاء قوة جديدة للحماية النفطية بهدف أولا توفير الحماية للعاملين بقطاع النفط، هذا أساسي. اثنين، حماية منشآتنا بطريقة مثالية. ثلاثة، هو مزيد من الاستقرار وإنتاج نفط، عودة المستثمرين والشركات الأجنبية. رابعا، تنشيط الاقتصاد المحلي الخدمي وليس نفطي فقط، وزيادة العائدات على مستوى الدولة الليبية. إذا لما نعرف الصناعة النفطية تستقر هناك كثير من الشركات الخدمات والمقاولين خاصة في هذه المناطق النفطية. نحكي على منطقة البريغا الكبرى، نحكي على منطقة راس نوف والسدرة وغيرها في الزاوية وطبرق والواحات والجنوب الغربي. إذا استقرار النفط ينشط ويحفز
النشاط المحلي. اعتقد انها تمت الجمع. المقر ما فيش مشكله طبعا نختلفوا عليه. نحن كمؤسسه نفط عندنا يعني تواجد في جميع ليبيا، عندنا مكاتب التفتيش والقياس 13 مكتب من طبرق لعند مليتا، 13 مكتب. الاداره العامه للقياس والتفتيش مقرها في راس النوف وتتبع المؤسسه نفط. اذا كان نحن استمر اداره القوه الحمايه النفطيه بالبريغا ايضا ما فيش مشكله في اي مكان فيه منشآت نفطيه نحن منفتحين. واختيار الرئيس. نعم. اختيار رئيس هذه القوه. او طبعا نحن هذه الرئيس حيكون من المؤسسه نفط ويكون فيها من الجهاز الحالي من الشرق ومن الغرب. وطبعا ترتيبات نحن ما بش نحكوا في الاسماء، نحكوا في مبادئ عامه، نحكوا على كريتيريا محدده، شروط محدده تاهيليه لتولي هذه الوظائف. في كومبتنسي، في يعني كفاءه والملاءه، هذه اللي بتحدد. شكرا. معلش توضيح معلش توضيح السؤال اللي وجهته السيد مصطفى. السيد مصطفى عرضوا علينا الخطه اللي وضعتها المؤسسه الوطنيه للنفط والهيكليه، فطلبنا منهم لحالتها لنا هذه الخطه لحالتها نحن لجهات القياده العامه، الجهات المختصه ولجنه 5+5 اللي تتخذ فيها القرار. سيد مصطفى التنقيح نعم، نحن اتفقنا على المعايير في طبقة المزيد من التنقيح على مستوى الخبراء. حيكون ممكن الاسبوع القادم اجتماع على مستوى الخبراء، فيه من البعثة الأممية وفيه من المؤسسة وفيه من الجهاز بجناحيه الشرقي والغربي. لا عفوا بالله محمد مسعود عفوا بالله توضيح. طبعا احنا حننقلوا احنا متفاهمين مع السيد صنع الله مع الخبراء اللي موجودين معاه خصوصا الموضوع هداي، حننقلوا الصورة هذه إلى وزارة الدفاع في طرابلس إن شاء الله. إن شاء الله حنردوا عليهم إن شاء الله في أقرب أجال. محمد مسعود مراسل المؤسسة العربية والعربية الحدث في ليبيا. سؤالي للسيدة ستيفاني بعد الترحيب بها هنا في مدينة البريغا، تأثير ما حصل بالأمس في المسار السياسي على باقي مسارات البعثة الأممية، خاصة بأنكم تسعون لتفكيك الأزمة الليبية، ولكن باقي المسارات يبدو بأنها تعتمد بشكل أو بآخر على المسار السياسي، خاصة بأنه من المفترض أن تنبثق أمس سلطة سياسية جديدة متكونة من مجلس رئاسي وحكومة لبلورة كل هذه الاتفاقات العسكرية وحتى الاقتصادية منها. تأثير ما حصل بالأمس على هذا المسار سواء اليوم أو حتى نجاح المسار العسكري. وشكرا. Thanks, Masood. Look, we made tremendous progress in the last week in these political talks. تم عمل تقدم كبير على المسار السياسي الأسبوع الماضي. We have a date for elections. We have a roadmap that is agreed and it's a very determined and detailed roadmap for this preparatory period. تم الاتفاق على خارطة الطريق مع تفاصيل مع مدد محددة يتم التنفيذ خلالها. We have agreement on the eligibility criteria for the candidates, and we have agreement on the prerogatives for the Presidency Council and the government. أيضا كما قالت سابقا تم تحديد موعد الانتخابات، وأيضا تم الاتفاق على أهلية من يترشح إلى المناصب، ثم بعد ذلك تم الحديث عن صلاحيات الحكومة وصلاحيات المجلس الرئاسي. We are going to meet again in the next week. We will determine the selection criteria for the candidates and the mechanism. سوف نجتمع الأسبوع القادم كما ذكرت سابقا، وسوف يتم الاتفاق على آلية اختيار رئيس الحكومة وأعضاء المجلس ورئيس وأعضاء المجلس الرئاسي. ولكن يبقى السؤال سيدة ستيفاني، المجتمعون في تونس بالأمس لم يتوصلوا إلى اتفاق واضح وجها لوجه، أما ذلك بأن يكون هذا الاجتماع عبر تقنية الزوم أو عبر الفيديو. هل لديك ثقة كاملة في نجاح هذا الاتفاق الأسبوع القادم طالما بأنه لم ينجح هذا الأسبوع أو This is the way that a lot of meetings are taking place now with parliaments around the world, the United Nations, the Security Council, the General Assembly. All of this these meetings are being held online now.
هذا هو الأسلوب المتبع حاليا للاجتماعات، طبعا على ضوء كورونا، أن مثلا حتى مجلس الأمن، الجمعية العامة، البرلمانات في العالم كلها تعقد اجتماعاتها عن طريق النت، عن طريق المرئي والمسموع. We had 75 participants who came for a face-to-face meeting. They all came, they stayed, they discussed, they discussed their differences, and they discussed what is now a very common vision for the way forward. كما تعلمون حضر الاجتماع 75 شخصية، ناقشوا، طرحوا خلافاتهم، والآن لدينا مجموعة من النقاط المشتركة بين الطرفين. So I am certain, because look, behind them are Libyans who now, there is a clear movement for change in Libya. And those actors, the status quo party, the kleptocracy of the status quo, they want to hold everything back, but they can't, because the momentum is in the favor, and the majority in that room wanted change. هي متأكدة من حصول التقدم اللي حكت عنه، لأنه خلف هؤلاء الشخصيات اللي اجوا في الليبيين اللي هم الآن يتطلعوا إلى التغيير، هنالك مجموعة متمسكة بما هي عليه، لكن حتى داخل القاعة كان هنالك أغلبية ترغب أيضا في التغيير وترغب في التغيير. قرارات اللجنة العسكرية، قرارات اللجنة العسكرية الأخيرة هي معرضة للنسف في أي وقت من الأوقات، طالما أن هناك تصعيد داخلي مستمر سواء داخلي أو حتى خارجي. تنتظر اللجنة العسكرية في تحسين هذه القرارات، كما علمنا من مصادر خاصة داخل اللجنة العسكرية بتحسينها بقرار من داخل مجلس الأمن، وليس هناك جلسة في القريب العاجل لمجلس الأمن بخصوص ليبيا. هل سيتم تحسين هذه القرارات أم ننتظر حتى نهاية السلطة السياسية أو الاتفاق على شكل وملامح السلطة السياسية جديدة؟ وشكرا. There's a Security Council briefing on Libya in 3 days. So there is a meeting coming up. Look, the Security Council was very clear after the ceasefire agreement. They issued a very supportive statement. The international community is fully behind the UN process. This is a UN process now. This is a UN process that is supporting a Libyan process. And as I said, the momentum is there. There's a lot that has been achieved, and I expect that we are going to continue to receive very strong support from the Security Council, and you will see that in a couple of days. هنالك اجتماع لمجلس الأمن بعد 3 أيام، وستقدم إيجاز لمجلس الأمن. مجلس الأمن كان واضحا بعد توقيع الاتفاقية وأصدر بيانه. هذه العملية هي عملية أمم متحدة مدعومة من قبل المجتمع الدولي، وسترى قريبا جدا شيء من مجلس الأمن. Thank you very much. ويلكم حسن الظاهر، وكالة الرعاية الإخبارية وسكاي نيوز عربي. السؤال اللي هو سؤال مركب، الجزئية الأولى حتكون للسيد مصطفى صنعالله رئيس المؤسسة الوطنية للنفط. تحدثتم عن إنشاء قوة جديدة لحماية الحقوق النفطية. القوة هذه هل سوف تكون أو تنوب عن حرس المنشآت النفطية أم تأخذ مهام حرس المنشآت النفطية؟ السؤال الثاني للمبعوثة الأممية، الخلاف السياسي اللي صار في تونس على اختيار رئيس الحكومة والمجلس الرئاسي، هل سوف يؤثر على مخرجات كل الجوانب سواء كانت السياسية أو الاقتصادية أو العسكرية التي تجرى الآن في شكرا. طبعا أنا قلت من بدري أن قوة الحماية حتكون قوة حماية جديدة، هي فيها جزء من الحرس المنشآت النفطية، فيها جزء من المدنيين المؤسسة النفط. ترتكز الفكرة الأساسية على الحماية بصفة عامة إلى 3 طبقات. الطبقة الأولى أو 3 دوائر، لو اعتبرنا زي الدوائر. الدائرة الأولى اللي هي الأمن الصناعي اللي يتبع المؤسسة وشركاتها فيما في حدود محددة كم الكيلومتر.
طبعا هذه فيها شبه اتفاق، يعني نحن أعطينا على الرقم والزملاء في الجهاز الحرس أعطاه رقم ثاني، طبعا هذه قابلة للمناقشة اللي هو كم الصلاحية كم كيلومتر للأمن الصناعي. بعد ذلك يجي قوة الحماية الجديدة كطبقة ثانية أو كشريحة ثانية، والشريحة الثالثة حتكون هو جيش نظامي كتائب قتالية. إذن يعني الحماية، فكرة الحماية كلها بالأساس تعتمد على ثلاث مكونات أساسية: الأمن الصناعي اللي هو العادي اللي بالشركات ويتبع المؤسسة النفط، القوة الحماية الجديدة هذه تكون يعني عندها مهام واضحة أيضا للحماية وباستعمال التقنيات المعروفة، تقنية الإنذار المبكر والوقاية والمنع تحديدا، يعني وقبل ما يكون التدخل. وبعدين القوة الأخيرة اللي هي القوة العسكرية الاحترافية القتالية، وعالج يعني لا قدر الله في حال تتعرض إلى هجوم كبير، تعرض لهجوم إرهابي وغيرها، فهذا بتتعامل معه بقوة احترافية، تكون عندها يعني كتائب قتالية لحماية المنشآت النفطية. هذا هو الأساس. نعم. سيد مصطفى، أحمد جمعة مراسل قناة ليبيا الحدث. لو تحدثنا عن دور جهاز حرس المنشآت النفطية وتأمين المرافق المهمة منذ فترات ومنذ أشهر لم يتقاضوا رجال حرس